اليوم بسبب ذا التطبيق البنكي خلق لي أسوأ موقف قد خلق لي في حياتي. السلام عليكم ورحمة الله. طبعا التطبيقات البنكية في موريتانيا ياسر منهم بنكيلي، السداد ومصرف، ياسر من التطبيقات الآخرين واللي كاملين هدفهم واحد، وهو على أنهم يعودوا الرقم واحد ويعودوا أكثر تطبيق استخداما في موريتانيا. والمنافسة طبعا شاعلة بين بنكيلي والسداد مع مصرفي، هو أسوأ تطبيق قط أنا استخدمته بحياتي. اليوم جاني الوالد اللي طول عمره مقيل معايا، وجايني بعد سفر طويل، وهون عدلت أنا اني قراه واني ابويا جايني ولا بد انا كرمو كومانديت كوماند زي من عند مطعم بقدة زي يعني ابويا جايني وندور نتفخر له ونعت له اني مسؤول واني قراه واني هو اللي خلى. المهم الساعة الثالثة تقريبا جا كوماندو، منين جا خلصت قدامي لين خلص الراجل، وفضلت ياك الوقت كامله دايرها في مصرفي ولا عندي الحاسة وحدة ذا. دخلت على مصرفي اني لين خلصوا ذوال التطبيق داير لي علني لابد نمشي رمزي كان قد ندخله من جديد، وذي واحدة من المشاكل اللي تطعني في تطبيق مصرفي. المهم مشيت رمز قلبني يجيني، مشيت الثاني قلبني يجيني، مشيت الثالث قلبني يجيني، والراجل بسيكين جاي من تحسر قايله من النهار وطايره الدنيا ويبغي يقول لي يا اخي طلصني يا غير مو قادر يقول. مسيكين تحصرت تقريبا 4 ساعة واقف عند الباب حانين نمشي له الفضل. في نفس الدقيقة يجي واخذ والدي وسوني لما دشني ولماذا انا احصر. ما زلت انا لين نحل في امي نسبق لما يجي الراجل ما يد وجهه يقول له بنفس الطريقة اللي نقول لكم يا اخوي انا لي نص ساعة هون حاليكم تعطوني فضتي، لا عاد ما عندكم قولوا هاي. هون والله بقى وجهي انا صغير وصد علي الوالد ووجهه لا كانه يقول لي اصلي افضل معك هو طشر مفتخر انا بيه، واذا خالد وسرواله من اللورا يوخذ الفضل ويخلص الراجل. هون عدت نبقى نكرد الراجل ومبطوه في نفس الوقت نقول له ما يتواسى نادم عنده الحق. ولهذا انا اصحى رجاج فضلتك لا تديرها في تطبيق مصرف، لا عاد لا بد لك من تدير منها شي، دير منها شوي تبغي تنمو والله تبغي تحكمه الى بعدين. والله عرف انك قد يخلق لك نفس اللي خلق لي انا اليوم. وهذا هو كان مقطعنا اليوم، لا تنسوا تصلوا على النبي ونشوفكم في المقاطع القادمة. سلام.